الآن أنادي على اسم الأخ شكيل أحمد فليتفضل إلى المنصة ويدير 7 المعلقات. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خاتم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فيا سادتي الأجلاء والزملاء الأخلاء، إننا قد اجتمعنا هنا بمناسبة الاحتفال باليوم العالمي للغة العربية. إن الشعر من أقدم الآداب والفنون التي عرفها العرب، بل إنهم يعدونه علما من علومهم، وقد عرفوه بأنه النظم الموزون المركب تركيبا متعاددا مقفا موزونا. واعتبر أن ما خلا من هذه الشروط ولو بشرط واحد فلا يسمى شعرا ولا يعد قائله شاعرا. وعلى هذا اشترطوا في الشعر 4 أركان: المعنى والوزن والقافية والقصد. أيها السادة والإخوان، كان للشعر والشعراء مكانة عظيمة عند العرب منذ القدم، فقد كانت القبائل العربية تفتخر أكبر الفخر إذا برز من بين أبنائها شاعر مبدع، فكانوا يصنعون الطعام ويقيمون الاحتفال. فالشعر يرفع من شان قبيلة ويحط من قيمة قبيلة أخرى، كما كانوا ينزلون الشعراء منزلة أعلى من البشر، ويرون فيه زعيمهم في السلم وبطلهم في الحرب، فهو لسان عشيرته يحمي عرضها ويؤرخ مجدها، ويشارك في المعارك بسيف كلماته، ويتغنى بأمجادها وأنسابها ومعتقداتها. وباختصار هو مرآة المجتمع الذي يعيشه، فيؤرخ كل ما فيه بالشعر. أيها السادة والإخوان، الشعر في الأدب العربي يتمتع بتاريخ جميل قيم حافل، فهو تنقل وتغير وتطور في عصور مختلفة، منها العصر الجاهلي، وهذا موضوعنا اليوم. أيها السادة، الشعر الجاهلي له مكانة كبيرة، لأنه سجل حافل لما كان في الحياة الجاهلية من معتقدات وأحداث وأخلاق وحروب، وترجم كثير منه للغات الأجنبية، ويشار إلى أن مصادره قليلة. أما المجالات التي كتب فيها الشعر الجاهلي كانت الفخر والحماسة والمدح والهجا والغزل والوصف. ومن أهم خصائصه أنه يتصف بسعة الخيال ودقة الملاحظة عند العرب، ويميل إلى الإيجاز، ويخلو من المحسنات البديعية والزخرفة، ويقوم على وحدة البيت لا وحدة القصيدة. لذلك نجده يتضمن أكثر من موضوع. ومن أشهر شعراء الجاهلية امرؤ القيس وعنترة وزهير بن أبي سلمى ولبيد بن ربيعة وحارث بن حلزة وعمرو بن كلثوم وطرفة بن العبد، وهؤلاء هم أصحاب المعلقات السبع. وما أدراكم ما هي المعلقات السبع؟ هي القصائد السبع التي تزيد الأدب العربي واللغة العربية رونقا وبهاء، وهي القصائد التي تسمى بالمذهبات أيضا لأنها كتبت بماء الذهب، وهي القصائد التي تمتاز بطولها وفصاحة ألفاظها وكثرة معانيها وتنوعها، ولها قيمة أدبية عظيمة، لأنها تصور الحياة في العصر الجاهلي بما تحتويه من البيئة والناس والعادات وغيرها، كما أن المعلقات تناولت العديد من المواضيع المختلفة. ولا أريد أن أخدش أسماءكم وأحول دونكم والقصائد المعلقات، فإليكم المعلقة الأولى والشهيرة من بين المعلقات، معلقة امرئ القيس: قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزله. سادتي وإخواني، كان شعر امرئ القيس شديد التأثير في عصره، وذلك بفضل براءة امرئ القيس في النسج والصياغة والتصوير، ومتانة لغته وجزالة ألفاظه الشعرية، مما جعل له مكانة خاصة بين الشعراء العصر الجاهلي. ويمثله أخونا الكريم بركة الله البيباركي، فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا أما بعد. أيها السادة الأفاضل، امرؤ القيس أشعر الشعراء الجاهلين، صاحب أولى المعلقات السبع، ويطيب لي أن أقوم بين أيديكم تمثيلا لهذا الشاعر العظيم، فإليكم مقدمته. قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي، بسقط اللواء بين الدخول فحوملي، فطوضح فالمقراط لم يعف رسمها، لما نسجتها من جنوب وشمأل. تراب على الآرام في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفل، كأني غداة البين يوم تحمل لدى سمرات الحج ناقف حنظلي. وقوفا بها صحبي علي مطيهم، يقولون لا تهلك أسا وتجملي. وإن شفائي عبرة مهراقة، فهل عند رسم دارس من معول. كدأبك من أم الحويرث قبلها، وجارتها أم الرباب بمأسل. إذا قامتا تضوع المسك منهما، نسيم الصبا جاءت بري القرنفل. ففاضت دموع العين مني صبابة على النهر حتى بل دمعي محملي. ألا رب يوم لك منهن صالح، لا سيما يوما بدارة جلجلي. ويوم عقرت العذارى مطيتي، فيا عجبا من كورها المتحمل. فظل العذارى يرتمين بلحمها وشحم كهداب الدمقس المفتل. ويوم دخلت الخضر خضر عنيزة، فقالت لك الويلات إنك مرجلي. تقول وقد مال الغبيط بنا معا، عقرت بعيري يمرأ القيس فانزلي. فقلت لها سيري وأرخي زمامه، ولا تبعديني من جناك المعلل. فمثلك حبلى قد طرقت ومرضع، فألهيتها عن ذي تمائم محول. إذا ما بكى من خلفها انصرفت له بشق، وتحتي شقها لم نحول. ويوما على ظهر الكثيب تعذرت علي، وآلت حلفة لم تحلل. أفاطم مهلا بعد هذا التدلل، وإن كنت قد أزمعت صرمي فأجملي. أغرك مني أن حبك قاتلي، وأنك مهما تأمر القلب يفعلي. وإن تك قد ساءتك مني خليقة، فسلي ثيابي من ثيابك تنسلي. وما ذرفت عيناك إلا لتضربي بسهميك في أعشار قلب مقتل. وبيت لخدر لا يرام خباؤها، تمتعت من لهو بها غير معجل. تجاوزت أحراسا إليها ومعشرا، علي حراسا لو يسرون مقتلي. إذا ما الثريا في السماء تعرض أثناء البشاح المفصل. فجئت وقد نضت لنوم ثيابها، لدى الستر إلا لبسة المتبصل. فقالت يمين الله ما لك حيلة، وما إن أرى عنك الغواية تنجلي. خرجت بها أمشي تجر وراءنا، على أثرينا ذيل مرت مرحل. فلما أجزنا ساحة الحي وانتحى بنا بطن خبط ذي حقاف عقنقلي. حصرت بفودي رأسها فتمايلت علي هضيم الكشح رج المخلخل. مهفهفة بيضاء غير مفاضة، ترائبها مسقولة كالسجنجل. كبكر المقانات البياض بسفرة، غذاها نمير الماء غير المحلل. تصد وتبدي عن أسيل وتتقي بناظرة من وحش وجرة متفل. وجيد كجيد الرئم ليس بفاحش، إذا هي نصته ولا بمعطل. بكر مفر مقبل مدبر معا، كجلمود صخر حته السيل من علي. كميت يزل اللبد عن حال متنه، كما زلت الصفواء بالمتنزل. على الذبل جياش كأن اهتزامه، إذا جاش فيه حمله غلي مرجلي. كان الشاعر ترفة بن العبد من أحدث الشعراء سنا، لكنه على الرغم من ذلك كتب ما لم يكتبه شعراء آخرون، وهو يعتبر من شعراء المعلقات المقدمين. وكان شعره بدويا خالصا وغريبا متينا في التركيب. إليكم معلقته الشهيرة: لخولة أطلال ببرقة ثهمدي، تلوه كباقي الوشم في ظاهر اليد. ويقدمها أخونا محمد دلشاد الأرريابي، فليتفضل مشكورا. حامدا ومصليا أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن اليوم قد اجتمعنا هنا بمناسبة الاحتفال باليوم العالمي للغة العربية، وفي هذه المناسبة الطيبة نتمتع بهذه التمثيلات الممتعة
فأنا اليوم أقدم إليكم المعلقة الشهيرة لطرفة بن العبد: لخولة أطلال ببرقة ثهمدي تلوح كباقي الوشم في ظاهر اليدي، وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا وتجلدي، كأن حدوج المالكية غدوة خلايا سفين بالنواصف من ددي، عدولجة أو من سفين بن يامن يجوغ بها الملاح طوغا ويهتدي، يشق حباب الماء حيزومها بها كما قسمت ترب المفاجر باليد، وفي الحج أحوى ينفض المغض شالل مظاهر سمطي لؤلؤ وزبرجدي، وتبسم عن ألمي كأن منوغا تخلل حر الرمل دعص له ندي، سقته إيات الشمس إلا لثاته أصف ولم تكدم عليه بإثم دي، وجه كأن الشمس حلت رداءها عليه نقي اللون لم يتخدد، وإني لأمضي الهم عند احتضاره بأرجاء مرقال تروح وتغتدي، كأمون كألواح الأراضي نصأتها على لاحب كأنه ظهر برجدي، جمالية وجناء تغدي كأنها سفنجة تبري لأزعر أربدي، تباري عتاقا ناجيات وأتبعت وظيفا فوق مور معبد، تربعت القفين في الشول تغتعي حدائق مولي الأسرة أغجدي، تريع إلى صوت المهيب وتتقي بذي خصل روعات أكلف ملبدي، كأن جناحي مطرحي تكنفا حفافيه شكا في العسيب بمسغدي، فطوغا به خلف الزميل وتاغة على حشف كالشن ذاب مجدد، طحوران عواغ القذى فتراهما كمكحولتي مدعوة أم فرقدي، وطج محال كالحنج خلوفه وأجنة نزت بدأج منضد، كأن كناس إضالة يكنفانها وأطرق سج تحت صلب مؤجد، لها مرفقان أفتلان كأنها تمر بسلمي دالج متشدد، صهابية العسنون موجدة القراء وعدة بخد الرجل مواغة اليد، أمرت يداها فضل شزر وأجنحت لها عضداها في سقيف مسند، جنوح دفاق عندل ثم أفرغت لها كتفاها في معال مسمد، كأن علوب النسع في دأياتها موارد من خلقاء في ظهر قردد، تلاقى وأحيانا تبين كأنما بنائق غر في قميص مقدد، وأتلع نهاس إذا صعدت به كسكان وصج بدجلة مصعد، وجمجمة مثل العلات كأنما وعى الملتقى منها إلى حرف الغد، وخد كقرطاس الشام ومشفغ كسبت اليمان قده لم يجرد. سادتي، زهير بن أبي سلمى وشاعر الثالث من شعراء المعلقات، وخلف باقة من التحف ورواعيه القصائد، وأغلب قصائده تدور في المدح والفخر بمحاسن الأخلاق، كما انطوى بعضها في القليل من الهجا، لكن أجود ما تركه شاعر الحكمة هي معلقته الخالدة: أمن أم أوفى دمنة لم تكلم بحومانة الدراج فالمتثلم. يمثل زهيرا أخونا محمد معروف أن النيفيجيو، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سادتي وأساتذتي، يسرنا بالغ السرور أننا قد اجتمعنا في رحاب مؤسسة مركز المعارف بمناسبة الاحتفال باليوم العالمي للغة العربية، وهذه المؤسسة تعقد الحفلة بهذه المناسبة منذ 3 سنوات، وهذا يتيح لنا الطلاب فرصة ذهبية لتعلم اللغة العربية، والطلاب ينتهزون هذه الفرصة ويحفظون المعلقات والمقامات. ويحلو لي أن أقف بين أيديكم تمثيلا للشاعر العربي الجاهلي زهير بن أبي سلمى، وأقدم معلقته: أمن أم أوفى دمنة لم تكلمي بحومانة الدراج فالمتثلم، ودار لها بالرقمتين كأنها مراجيع وشم في نواشي المعصم،
بها العين والأرآم يمشين خلفة، وأطلاؤها ينهضن من كل مجثم. وقفت بها من بعد 20 حجة، فلا يا عرفت الدار بعد توهمي. أثافي سفعا في معرس مرجلي، ونؤيا كجذم الحوض لم يتثلم. فلما عرفت الدار قلت لربعها: ألا أنعم صباحا أيها الربع وأسلمي. تبصر خليلي هل ترى من ضعائن، تحملن بالعلياء من فوق جرثمي. جعلنا القنان عن يمين وحزنه، وكم بالقنان من محل ومحرم. وكم بالقنان من محل ومحرم. علون بأنماط عتاق وكلة، وراد حواشيها مشاكهة الدم. وورقن في السوبان يعلون متنه، عليهن دل الناعم المتنعم. بكرن بكورا واستحرن بسحرة، فهن ووادي الرس كاليد للفم. وفيهن ملها للطيف ومنظر، أنيق لعين الناظر المتوسم. كأن فتاة العهن في كل منزل، نزلن به حب الفنا لم يحطم. فلما وردنا الماء زرقا جمامه، وضعنا عصي الحاضر المتخيم. ظهرن من السوبان ثم جزعنه، على كل قيني قشيب ومفأم. فأقسمت بالبيت الذي طاف حوله، رجال بنوه من قريش وجرهم. يمينا لنعم السيدان وجدتما، على كل حال من سحيل ومبرم. تداركتما عبسا وذبيان بعدما، تفانوا ودقوا بينهم عطر منشم. وقد قلتما إن ندرك السلم واسعا، بمال ومعروف من القول نسلم. فأصبحتما منها على خير موطن، بعيدين فيها من عقوق ومأثم. عظيمين في عليا معد هديتما، ومن يستبح كنزا من المجد يعظم. تعفي الكلوم بالمئين فأصبحت، ينجمها من ليس فيها بمجرم. ينجمها قوم لقوم غرامة، ولم يهرقوا بينهم ملء محجم. ألا أبلغ الأحلاف عني رسالة، وذبيان هل أقسمتم كل مقسم. فلا تكتمن الله ما في نفوسكم، ليخفى ومهما يكتم الله يعلم. يؤخر فيوضع في كتاب فيدخر، ليوم الحساب أو يعجل فينقم. سئمت تكاليف الحياة ومن يعيش 80 حولا لا أبالك يسأم. وأعلم ما في اليوم والأمس قبله، ولكنني عن علم ما في غد عمي. ومن يغترب يحسب عدوا صديقه، ومن لم يكرم نفسه لم يكرم. سادتي، الشاعر الرابع من شعراء المعلقات لبيد بن ربيعة العامري. تفتقت قريحة لبيد الشعرية منذ صغره، وكان إذا هجا شخصا وضعه، وإذا مدح شخصا رفعه، لم يتكسب في شعره. وشعره كان مليا بالحكمة، وكان من أشراف الجاهلية والإسلام. فاستمتعوا بمعلقته المعروفة: عفت الديار محلها فمقامها، بمنى تعبد غولها فرجامها. يمثله أخونا الكريم عبد الرؤوف. تشرف إلى المنصة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا، أما بعد، فيا أساتذتي وزملائي، إن الشعر ديوان العرب كما قيل، ومن أراد أن يتعمق في الأدب العربي فعليه بالشعر حفظا ورواية. وأنا اليوم أقدم إليكم معلقة من أروع المعلقات، وهي معلقة لبيد بن ربيعة العامري. عفت الديار محلها فمقامها، بمنى تأبد غولها فرجامها. فمدافع الريان عري رسمها، خلقا كما ضمن الوحي سلامها. دمن تجرم بعد عهد أنيسها، حججا خلون حلالها وحرامها.
رزقت مرابيع النجوم وصابها واتق الرواعد جودها فرهامها من كل سارية وغاد مجن وعشية متجاوب إرزامها فعلى فروع الأيهقان وأطفلت بالجهلتين ضباؤها ونعامها والعين ساكنة على أطلائها عودا تأجل بالفضاء بهامها وجل السيول عن الطلول كأنها زبر تجد متونها أقلامها أو رجع واشمة أسف نؤورها كففا تعرض فوقها وشامها فوقفت أسألها وكيف سؤالنا صما خوالد ما يبين كلامها عريت وكان بها الجميع فأبكروا منها وغودر نؤيها وثمامها شاقت كذعن الحي حين تحملوا فتكنسوا قطنا تسر خيامها من كل محفوف يظل عصيه زوج عليه كلة وقرامها زجلا كأن نعاج توضح فوقها وظباء وجرت عطفا آرامها حفزت وزايلها السراب كأنها أجزاع بيشة أثلها ورطامها بل ما تذكر من نوار وقد نأت وتقطعت أسبابها ورمامها مرية حلت بفيد وجاورت أهل الحجاز فأين منك مرامها بمشارق الجبلين أو بمحجر فتضمنتها فردة فرخامها فصواعق إن أيمنت فمظنة فيها بحاف القهر أو تلخامها فاقطع لبانة من تعرض وصله ولشر واصل خلة صرامها واحب المجامل بالجزيل وصرمه باق إذا ضلعت وزاغ قوامها بطليح أسفار تركن بقية منها فأحنق صلبها وسنامها وإذا تغالى لحمها وتحسرت وتقطعت بعد الكلال خدامها فلها هباب في الزمام كأنها صهباء خف مع الجنوب جهامها أو ملمع وسقت لأحقب لاحه طرد الفحول وضربها وكدامها يعلو بها حدب الإكام مسحج قد رابه عصيانها وبحامها. شاعرنا الخامس عمرو بن كلثوم، ويتسم شعره بالسهولة والوضوح والبعد عن الغريب، ويعد من فحول الشعراء الجاهليين، وإن لم يكن في مقدمتهم ولم يكن مكثرا من قول الشعر، فإليكم قصيدته المعروفة: ألا هبي بسحنك فاصبحينا ولا تبقي خمور الأندرين. يمثله زميلنا المؤقر شفيق أحمد البوغرانويجيو، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سادتي وأساتذتي، يطيف لي أن أقف أمامكم في رحاب مؤسسة مركز المعارف بمناسبة الاحتفال باليوم العالمي للغة العربية، تمثيلا للنشاء العربي للجاهلي أحد الشعراء أصحاب المعلقات عمرو بن كلثوم. يقول الشاعر: ألا هبي بصهنك فاصبحينا ولا تبقي خمور الأنذرين، مشعشعة كأن الحص فيها إذا ما الماء خالطها سقينا، تجور بذي اللبانة عن هواه إذا ما ذاقها حتى يلينا، ترى اللحز الشحيح إذا أمرت عليه لماله فيها مهينا، صبنت الكأس عنا عمرو وكان الكأس مجراها اليمينا، وما شر الثلاثة عمرو بصاحبك الذي لا تصبحينا، وكأس قد شربت ببعلبك وأخرى في دمشق بقاصرينا، وإنا سوف تدركنا المنايا مقدرة لنا ومقدرينا، قفي قبل التفرق يا ضعينا نخبرك اليقين وتخبرينا، قفين نسألك هل أهدست صرما لوشك البين أم كنت الأمينا، بيوم كريهة ضربا وطعنا أقر به مواليك العيونا،
وأن غدا وأن اليوم رهن وبعد غد بما لا تعلمين تريك إذا دخلت على خلاء وقد أمنت عيون الكاشحين ذراعي أيطر أدماء بكر هجان اللون لم تقرأ جنينا وثديا مثل حق العاج رخصا حصانا من أكف اللامسينا ومتني لدنة سمقت وطالت روادفها تنوء بما ولينا ومأكمة يضيق الباب عنها وكشا قد جننت به جنونا وساريتي بلنت أو رخام يرن خشاش حليهما رنينا فما وجدت كوجدي أم سقب أضلته فرجعت الحنينا ولا شمطاء لم يترك شقاها لها من 9 إلا جنينا تذكرت الصبا واشتقت لما رأيت حمولها أصلا حدينا فأعرضت اليمامة واشمخرت كأسياف بأيدي مسلطين أبا هند فلا تعجل علينا وانظرنا نخبرك اليقين بأننا نورد الرايات بيضا ونسدرهن حمرا قد روينا برأس من بني جشم بن بكر ندق به السحولة والحزون ألا لا يعلم الأقوام أنا تضاضعنا وأنا قد ونينا ألا لا يجهلن أحد علينا فنجهل فوق جهل الجاهلين بأي مشيئة أمر ابن هند نكون لقريكم فيها قطينا بأي مشيئة أمر ابن هند تطيع بنا الوشاة وتزدرينا تهددنا وتوعدنا رويدا متى كنا لأمك مقتوينا إذا عض الثقاف بيشمأزت وولته أشوزنة زبونا أشوزنة إذا انقلبت أرنت تشج قفا المثقف والجبينا أيها الأحبة، قد يسود الحفلة الملل وعدم الرغبة والشوق، وأنتم تعلمون أنه للأناشيد أثرا بالغا تتأثر بها القلوب وتتلهف إليها بشوق ورغبة. فلإنشادها أنادي الزملاء محمد شاروخ، محمد أكرم ومحمد فاروق فليتفضلوا إلى المنصة وينشدوا أنشودة عربية. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. الله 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 سعت الشجر نتقى الحجر شق القمر بإشارته. الله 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 جبريل أتى ليلة
سادتي وإخواني، الشاعر السادس عنترة بن شداد. ومن عنترة؟ فارس العرب وشاعرها العظيم، افتخر به الأحرار والعبيد معا. امتاز شعره بالرقة والعذوبة، كما امتاز بالفروسية والشجاعة وقوة العاطفة. هذه معلقته الشهيرة: هل غادر الشعراء من متردم، أم هل عرفت الدار بعد توهم؟ ويقدمها إليكم زميلنا الموقر جواد أحمد الأرريافيجيو، تشرف إلى المنصة. بسم الله. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. فيا سادة الأفاضل والزملاء الأعزاء، لا تسقني ماء الحياة بذلة، بل فاسقني بالعز كأس الحنظل. هذا البيت الخالد الذي يدل على الحرية قاله فارس العرب عنترة بن شداد. عنترة رمز الحرية وآية الفروسية وعلامة الشجاعة. أحب الحرية فنالها بشجاعته وقوته. أقدم إليكم معلقته المشهورة: هل غادر الشعراء من متردم، أم هل عرفت الدار بعد توهم؟ يا دار عبلة بالجواء تكلمي، وعمي صباحا دار عبلة واسلمي. فوقفت فيها ناقتي وكأنها فدن لأقضي حاجة المتلوم. وتحل عبلة بالجواء وأهلنا بالحزن فالصمان فالمتثلم. حييت من طلل تقادم عهده، أقوى وأقفر بعد أم الهيثم. حلت بأرض الزائرين فأصبحت عسرا علي طلابك ابنة مخرم. علقتها عرضا وأقتل قومها، زعما لعمر أبيك ليس بمزعم. ولقد نزلت فلا تظني غيره مني بمنزلة المحب المكرم. كيف المزار وقد تربع أهلها بعنيزتين وأهلنا بالغيلم. إن كنت أزمعت الفراق فإنما زمت ركابكم بليل مظلم. ما راعني إلا حمولة أهلها، وسط الديار تسف حب الخمخم. فيها 42 حلوبة سودا كخافية الغراب الأسحم. إذ تستبيك بذي غروب واضح، عذب مقبله لذيذ المطعم. وكأن فارة تاجر بقسيمة سبقت عوارضها إليك من الفم. أو روضة أنفا تضمن نبتها غيث قليل الدمن ليس بمعلم. جادت عليه كل بكر حرة، فتركن كل قرارة كالدرهم. سحا وتسكابا فكل عشية يجري عليها الماء لم يتصرم. وخلى الذباب بها فليس ببارح، غردا كفعل الشارب المترنم. هزجا يحك ذراعه بذراعه قدح المكب على الزناد الأجذم. الشاعر السابع والأخير من أصحاب المعلقات هو حارث بن حلزة. قد أجمعت الروايات على أن حارثا كان محاربا نبيلا، كما اتصف بالحنكة والذكاء والدراية، إضافة إلى حسن مخاطبة الملوك وارتجال الشعر. وترك الحارث إرثا عظيما من الشعر العربي الفصيح. دونكم معلقته الشهيرة: آذنتنا ببينها أسماء، رب ثاب يمل منه الثواء. يمثلها زميلنا المعقر نصير الدين الكشلاويجي، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، حامدا ومصليا، أما بعد. فيا سادتي أساتذتي، الشاعر العربي الجاهل حارث بن حلزة من كبار الشعراء الجاهلين، وكان شديد الفخر بقومه حتى ضرب به المثل، فقيل أفخر من الحارث بن حلزة. فأقدم تمثيلا له معلقته المعروفة:
قال الحارث بن حلزة: آذنتنا ببينها أسماء رب ثاب يمل منه السواء. آذنتنا ببينها ثم والتي ليت شعري متى يكون اللقاء. بعد عهد لها ببرقة الشماء فأدنى ديارها الخلصاء. فمحيات فالصفاح فأعلى ذي فتاق فعاذب فالوفاء. فرياض القتى فأودية الشرب فالشعبتان فالأبلاء. لا أرى من عهدت فيها فأبكي اليوم دلها وما يرد البكاء. وبعينيك أوقدت هند النار أخيرا تلوي بها العلياء. أوقدتها بين العقيق وشخصين بعود كما يلوح الضياء. فتنورت نارها من بعيد بخزار هيهات منك الصلاء. غير أني قد أستعين على الهم إذا خف بالثبي النجاء. بزفوف كأنها هقلة أم رئال دوية سقفاء. آنست نبأة وأوزعها القناس عصرا وقد جنى الإمساء. فترى خلفها من الرجع والوقع منينا كأنه إهباء. وطراقا من خلفهن طراق ساقطات تلوي بها الصحراء. أتلهى بها الهواجر إذ كل ابن هم بلية عمياء. وأتانا عن الأراقم ينباء وخطب نعنى به ونساء. أن إخواننا الأراقم يغلون علينا في قولهم إحفاء. يخلطون البريء منا بذي الذنب ولا ينفع الخلي الخلاء. زعموا أن كل من ضرب العير موال لنا وأن الولاء. أجمعوا أمرهم بليل فلما أصبحوا أصبحت لهم ضوضاء. من مناد ومن مجيب ومن تصهار خيل خلال ذاك رغاء. أيها الناطق المرقش عنا عند أمر وهل لذاك بقاء. لا دخلنا على غرائك إنا قبل ما قد وشابنا الأعداء. فبقينا على الشناءة تنمينا حسون وعزة قعصاء.